الو، السلام عليكم ورحمة الله. الآن نبغى نحلل مؤشر الدولار ده اندكس. الدولار اندكس الآن في اللحظة هذه كسر الترند الصاعد لفريم 4 ساعات. هذه أول نقطة. الترند كان صاعد ل4 ساعات. والنقطة الثانية، يعني هذا الترند الصاعد، هذه قيعان حقه، هذه قيعان الترند الصاعد حقت الاندكس، الدولار اندكس. فتلاحظ انه في عملية، وهذا المتوسط 50، هذا متوسط 50 حقت الفريم 4 ساعات. فتلاحظ انه السعر الان في اللحظة هذه 111.81 اللي هي عند الدائرة هذه، الداكس او قصد الاندكس، مؤشر الاندكس قاعد يعني زي ما تقول يترنح تحت حاجتين اساسية. الحاجة الاولى انه تحت الترند الصاعد كان حق 4 ساعات اللي هو هذا الترند، تمام، واغلقت شمعة تحته. فبالتالي انا متوقع عند هذه الشمعة دي انه حيصير هبوط عند هذه الشمعة. فانا حسوي زي كده وحراقب هنا ايش حيصير سلوك السعر هنا. الاحظ انه في تقاطع في مؤشر الاستاتيك، هذا 1. 2 التداول على مدى يمكن 4 ساعات او يومين او 3 ايام سابقة كان السعر يتداول بالنسبة للدولار اسفل متوسط 50، متوسط البسيط حق 50 للفريم 4 ساعات يتداول تحته، واغلقت شمعة. اذا في كذا شرط: الشرط الاول تقاطع سلبي لمؤشر الاستاتيك، هذا اول شرط. الشرط الثاني في شمعة 4 ساعات اغلقت اسفل الترند الصاعد، يعني هذا الترند الصاعد في شمعة هنا. انا حاولت اكبر انه هذه الشمعة اغلقت تحت الترند الصاعد الاصفر هذا. فبالتالي مراقبتي حتكون جدا لصيقة للشمعة دي، لانه هذه الشمعة هي المسؤولة بعد كده، لانه اصلا في بدأ هبوط، والهبوط تحت الان نتداول تحت متوسط 50 والتقاطعي سلبي بالنسبة للستاتيك. وغير كده وكده السعر الشمعة على 4 ساعات اغلقت تحت الترند الصاعد المكسور. فالان كل مراقبتي تكون على هذه الشمعة ضرورية انا اشوفها انا واتابعها، ابغى اشوف فين توصل، لانه في قبل الشمعة هذه كانت شمعة ومتوسطة تعتبر في الهبوط في ذات جسم الهبوطي، بس انها اغلقت الشمعة هذه الحمراء او الهبوطية او الادنى، اغلقت اسفل الترند الصاعد واغلقت اسفل متوسط 50، والافتتاح حق الشمعة اللي بعدها كان تحت الترند الصاعد. ففي دليل او في مؤشر انه في هبوط حيصير للدولار اندكس. فالان نشوف سلوك السعر كيف حيسوي ونتابع. يعني لو نزلنا على فريم ساعة نلاحظ انه الفريم ساعة برضو كسر ترند صاعد كان حق ساعة، والتداول اسفل متوسط 50. فالمؤشر يعطيك دلالة انه في هبوط. ليه؟ لان دحين نتكلم على شمعتين 3 شمعات هبط تحت، اغلقت تحت فين؟ 3 شمعات هذه اغلقت تحت الترند الصاعد الاصفر ده. فبالتالي في توقع في توقع هبوط. الهبوط متى حيكون وكيف لسه ما احنا عارفين، لكن اللي نعرفه انه في هبوط جاي بالنسبة للداكس الدولار اندكس. راح نشوف دحين سلوك السهم او المؤشر كيف. برضو ننزل على متوسط على فريم اصغر، نلاحظ انه في كذا شمعة 1 2 3 1 2 3 4 5 5 شمعات كاملة
حمراء او تحت المتوسط وتحت الترند الصاعد، فبالتالي في توقع هبوط والله اعلم. برضو على الفريم ربع ساعة، الان على الفريم ربع ساعة بيحاول هو يخترق الترند الصاعد بالنسبة لفريم 15 دقيقة اللي هو الخط الاخضر هذا، فاحتمالية كبيرة انه يكون نقطة مقاومة بالنسبة لإيش؟ للدولار اندكس. تلاحظوا انه بدأ يهبط، بدأ يعطيني علامة. وبرضه نروح على الفريم الاصغر، نلاحظ انه في مقاومة جايته فريم 50، الفريم 5 دقائق المتوسط 50، فبالتالي هذه مقاومة، هذه نقطة مقاومة. الترند المؤشر الدولار اندكس عندها الان المؤشر هنا، مؤشر الدولار اندكس هو موجود هنا الان، وفي كم شمعة؟ 1 2 3 4 5 6 7 شمعات عند خط الترند الصاعد الاخضر حقت ربع ساعة، وفي نفس الوقت قريب جدا من فين؟ من المقاومة المتوسط 50. خط المتوسط 50 الان هو يعتبر مقاومة بالنسبة للسعر، ومؤشر الستاتستيك معطيني تقاطع سلبي لاسفل. فحنشوف ايش حيسوي السلوك الان. لو نزلنا على فريم دقيقة، برضو ننزل على فريم دقيقة نشوف ايش السلوك. فريم دقيقة، فريم دقيقة بداية لمس بالنسبة لمتوسط 50 الصاعد. اللمس هذا ممكن يطيح المتوسط كله. نشوف الآن. الآن السعر هنا واصل قريب جدا من الخط هذا، ويعتبر دعم. المتوسط 50 الآن على فريم دقيقة يعتبر دعم. فحنشوف ايش حيسوي. حيهبط من عنده وحينزل على تحت زي ما اتفقنا، وحينزل اكيد اذا هبط ونزل حينزل على الخط الوردي هذا اللي هو حق التايم فريم 5 دقائق محل ما صعد. يعني هو صعد من هنا، نزل من هنا وصعد لما هنا، فهذا الصعود هذا هو. شوف هبط من هنا من هذه النقطتين وصل لما من هنا، ومن هنا صعد. طب الواحد المفروض يعني لو جينا على الكلام يعني المفروض يراجع نفسه وينتبه على انه ليش السعر صعد من هنا، ليش السعر هبط من هنا. اذا الواحد يعني حبيتوا تدعموه يعني الوضع ليش نزل من هنا، يعني نزوله هنا. طب ارتد ليش؟ هنا الأسئلة هذه هي اللي تساعدك في التحليل. ليش ارتد السعر من هنا وصعد، او ليش السعر صعد من هنا يعني هبط من هنا النقطة هذه. الآن لو تلاحظوا هو في كمان معلومة، هو انا برسم هذا مربع المضاربة، هو يسموه مربع مضاربة. ايش يعني مربع؟ يعني السعر الآن قريب جدا من نفس نقطة المقاومة. كيف حددتها؟ حددتها كالتالي، اجيب والله مربع واشوف اعلى نقاط موجودة واقفل عليها واحطها مع الادنى، يعني هذا الاعلى وانزل على تحت بالادنى. هذه النقاط شوفوا يعني الان هو ارتد من هذه النقطة، خط المقاومة الدعم الوردي هذا حق 5 دقائق، ووصل لما السقف حق الصندوق هذا. الآن هو قريب من السقف حق الصندوق. إذا اخترق هذه السعر وصعد لأعلى
وصعد لعلى حتقابله اول مقاومة، هذه المقاومة حق الخط الاصفر حقت الفريم 4 ساعات، برضو احتمالية الهبوط منها واردة. فحنشوف ايش حيسوي السلوك. الان بدأت التداول يعني من عنده في صعود، بس السقف الاول قلت لكم سقف المربع نفسه. فحنشوف الان رايب متوقعين انه يهبط او يصعد. نشوف. انا حكبر الشاشة على الفريم دقيقة، الاحظ انه محترم الصعود، محترم الهبوط، محترم الخطوط بالنسبة للمؤشر الدولار اندكس. فلاحظ انه قريب جدا من سقف الصندوق اللي هو صندوقنا هذا اللي رسمناه. كيف رسمناه؟ رسمناه من عند اعلى نقطة وادنى نقطة بالنسبة ليش الفريم 4 ساعات. اذا مثلا يا 4 ساعات او ساعتين، بعض الناس يحطوه، لكن انا حاطه على دقيقة. ليه حطيته على دقيقة؟ لان ابغى اشوف المقاومات القريبة جدا من السعر في اللحظة هذه ايش سلوك الدولار. الان لاحظ بدأ يرتد السعر، اهو بدأ يرتد السعر ويصعد الى اعلى. فهنا يجي التحليل، انك انت ما تقدر تخمن ولا بس هو مجرد ايش؟ توقع. هنشوف كيف الارتداد، مع انه مؤشر السوستك اعطانا تقاطع ايجابي. فالان هو السعر نشوف كيف متجه. لسه في عملية اهو، شوف كيف في خطوط مقاومة قوية قريبة منه، يعني لو كسر هذه حيطلع لفوق. برضو في نقاط تانية. برضو لو جينا نبغى نوقف هنا شوي كده اوريكم. برضو لو شوفنا التحليل الدولار اندكس بالنسبة للشموع اليابانية على فريم الساعة والاربع ساعات، نلاحظ انه قريب جدا من الدعم، فبالتالي هذا الصندوق هو حنرسم الصندوق حقة الدعم والمقاومة بالنسبة للدولار اندكس القريب جدا من فين؟ من السعر الآن. فنلاحظ انه يعني احترمها. نشوف اتجاهه كيف حيكون دحين. السعر الآن يترنح عنده، لكن أنا متوقع والله أعلم إنه لو تلاحظ أصغر شوية كده الشاشة. شوف أصغر الشاشة، ألاحظ إنه ما شاء الله لا، في صعود كان قوي على الدولار اندكس على الأيام والأسابيع اللي فاتت، في ترند صاعد قوي كان. فبالتالي في عملية تصحيح وكوركشن جاي على المدى القصير، والله أعلم. الآن هو 111.80 أو 77. الآن شوف، لاحظ بدأ يهبط بس نزل خلاص. الآن بدأ يهبط، الآن في الدعم، قريب من الدعم. فأنا حستناه، لو أبغى أتداوله حستناه فين؟ عند النقاط هذه. شوف لاحظوا عند السطر هذا، عند الدعم ده، لأنه هذا الأدنى اللي سواه لنا إياه في الأيام اللي فاتت، وما طلع من عنده إلا لما يعني عرف أو زي ما تقول جاله توجيه إنه يا أبوي خلاص إلى هنا كفاية البيتكوين يهبط، لازم يطلع تاني. حبيت أوصف لكم شوية كده منذ البيتكوين، قصدي عفوا الدولار اندكس. حبيت أوصف لكم الموضوع بشكل مبسط من ناحية الترندات ومن ناحية الكاندل ستوك اللي هو الشموع. فمعليش سامحونا على الإطالة، وشكرا على المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله.